اهلا بيكم حبايبي 5 ابتدائي. ان شاء الله النهارده هناخد الدرس التاني في المحور التاني. الدرس ده بيتكلم عن ايه؟ مصر في عصري البطالمه والرومان. ميس يعني ايه بطالمه ويعني ايه رومان؟ يلا بينا نشوف. طبعا هنعرف بالتفاصيل. يلا، اول حاجه عنوان الدرس مصر في عصري البطالمه والرومان. طبعا احنا هنرجع شويه بالاحداث كده وهنفتكر حاجه مهمه، ان في اواخر عصر الفراعنه تم احتلالهم من ناس اسمهم الفرس دول المصريين كانوا بيكرهوهم جدا. ليه؟ لان هما كانوا بيفرضوا ضرائب كتيره جدا على المصريين، كانوا بيعاملوهم وحش، وكانوا كمان مش بيحترموا الآلهة المصرية، وده خلى المصريين كارهين حكم الفرس ومتمنيين اليوم اللي يمشوا فيه. يبقى تاني، في أواخر العصر الفرعوني كانت مصر محتلاها دولة اسمها دولة الفرس. دولة الفرس دي عملت ايه في المصريين؟ فرضت عليهم ضرائب كتير، وكمان ما كانش بتحترم الآلهة المصرية. عشان كده المصريين كانوا كارهينهم ومتمنيين اليوم اللي يمشوا فيه. مين اللي هيجي يخلص مصر من ظلم الفرس؟ طبعا قائد عظيم، هو القائد الاسكندر الأكبر. تمام؟ مين الاسكندر الأكبر ده؟ هو قائد يوناني. هو طبعا اتولد في اقليم مقدونيا شمال اليونان. باباه هو الملك فيليب المقدوني، ده من اهم الملوك في اليونان، كان بيحكم اقليم مقدونيا ولكنه مات، وابنه حكم مكانه الاقليم وهو عنده 20 سنة. الاسكندر كان عظيم جدا وكان شخصيته عظيمة، وحد اقليم مقدونيا بعد وفاة والده. مش بس كده، كمان احنا سميناه اعظم الفاتحين، وجه حارب الفرس وانتصر عليهم، وكمان ضم مصر. ليه الاسكندر كان عايز ياخد مصر؟ لان مصر كانت دولة غنية جدا، عشان يوسع امبراطوريته ويضمن مصدر غذاء لجيشه، لان مصر كلها قمح، وكمان عشان يبني عاصمة جديدة تحمل اسمه. يبقى تاني، ليه الاسكندر قرر بناء مدينة الاسكندرية عشان تكون عاصمة دولته؟ طب ليه الاسكندر قرر ان هو يحتل مصر؟ عشان كمان يقدر يضمن مصدر غذاء لجيشه، لان مصر غنية بالقمح. يبقى تاني، الاسكندر خلص المصريين من ظلم الفرس. ليه الاسكندر كان عايز يوصل لمصر؟ عشان يضمن مصدر غذاء لجيشه وعشان يوسع امبراطوريته. طب اول ما وصل مصر فكر في ايه؟ ان هو يبني مدينة تحمل اسمه. مين المدينة دي؟ اسكندرية. طيب الاسكندر كان ذكي، قالك عشان المصريين يحبوني لازم اتقرب للآلهة بتاعتهم. فعمل ايه؟ راح سيوة. على فكرة المسافة من اسكندرية لسيوة بعيدة جدا، يعني الرحلة دي خدت شهور بالجمال. ولما وصل زار معبد الإله آمون في سيوة، وتقرب جدا للكاهن بتاع الإله آمون وقدم له هدايا كتير، لدرجة ان هم سموه ابن الإله آمون. على فكرة معبد الإله آمون موجود لحد دلوقتي في واحد سيوة. يبقى ازاي الاسكندر تقرب للمصريين؟ بان هو زار معبد الإله آمون في سيوة. طب الاسكندر بنى مدينة اسمها ايه؟ اسكندرية. طبعا الاسكندر مات سنة 3023. الاسكندر مات سنة 323 قبل الميلاد. طبعا مات في العراق لكنه اتدفن في اسكندرية. نيجي بقى للبطالمة في مصر. مين البطالمة دول؟ قالك الاسكندر لما مات ما كانش فيه وريث الامبراطورية بتاعته، فاصبحت مصر طبعا امبراطورية كبيرة جدا، فكانت مصر من نصيب القائد بطليموس الاول. بطليموس ده كان قائد مهم في جيش الاسكندر وكان صاحبه المقرب، عشان كده بطليموس حكم مصر وأسس عصر جديد في مصر اسمه عصر البطالمة. ده هيقعد في مصر حوالي 3 قرون، 300 سنة. تمام؟ أصبح البطالمة هم خلفاء الإسكندر الأكبر. كان نظام الحكم في عصر البطالمة نظام ملكيا مطلقا. يعني إيه ملكيا مطلقا يا سنة 5؟ يعني الملك هو الإله، وعلى الرعية واجب الولاء والطاعة، يعني بيعتبروا الملك زي الإله، بيسمعوا كلامه في كل حاجة. تمام؟ كمان الملك البطلمي هو المسؤول عن إدارة البلاد. كمان لم يكن للمصريين أي دور في حكم بلدهم. يبقى الملك هو الإله، يعني الحاكم المطلق، وكمان الرعية تسمع كلامه في كل شيء. طب المصريين حكموا؟ لا طبعا، ما كانش ليهم أي دور في الحكم. طيب طبعا احنا خدنا لسه قايلينها ان اشهر ملوك البطالمة هو الملك بطليموس الاول، اللي تولى حكم
بعد وفاة الإسكندر وأسس دولة البطالمة في مصر، وكمان هو استكمل بنى مدينة الإسكندرية، لأن الإسكندر لما مات ما كانش كملها، بنى بس مكتبة اسكندرية، لا ده كمان هناخد أشهر ملوك دولة البطالمة. الملك بطليموس الأول، وهو مؤسس عصر البطالمة، وكمان استكمل بنى مدينة الإسكندرية. بس لا، بطليموس الأول كمان بنى مكتبة الإسكندرية. يبقى أشهر ملوك دولة البطالمة بطليموس الأول، هو تولى حكم مصر بعد وفاة الإسكندر وأسس دولة البطالمة، وكمل بنى مدينة الإسكندرية، وكمان بنى مكتبة الإسكندرية. طيب مين آخر ملوك البطالمة؟ الملكة كليوباترا السبعة. يبقى احنا خدنا الأول بطليموس والأخيرة كليوباترا. طبعا كليوباترا دي كانت هي ست ذكية جدا، وكانت ست طموحة جدا، كانت عاملة تحالف مع الإمبراطور الروماني أنطونيوس ضد الإمبراطور الروماني إكتافيوس. هما في 2 أباطرة؟ لا، هما مش 2 أباطرة، هو أنطونيوس مسؤول عن شرق الإمبراطورية، أما إكتافيوس غرب الإمبراطورية. فكليوباترا اتجوزت أنطونيوس وعملت معاه تحالف. لما إكتافيوس عرف قرر يحاربهم، وحاربهم في معركة اسمها معركة أكتيوم البحرية. طب مين اللي كسب؟ طبعا إكتافيوس. وبعد ما إكتافيوس كسب سنة 30 قبل الميلاد، أصبحت مصر ولاية رومانية. يعني كده حكم البطالمة انتهى؟ انتهى. يعني هنقول تاني، آخر ملوك دولة البطالمة في مصر هي الملكة كليوباترا السبعة. تحولت مصر بعد هزيمتها في معركة أكتيوم سنة 31 قبل الميلاد لولاية رومانية عام 30 قبل الميلاد. يعني مصر بقت ولاية رومانية بعد معركة أكتيوم. يلا نشوف أعمال البطالمة في مصر. عملوا إيه؟ هنبتدي بالجيش. طبعا البطالمة اهتموا جدا بالجيش والأسطول. ليه؟ عشان يحموا حدود الدولة. يبقى ليه البطالمة اهتموا بالجيش والأسطول؟ عشان يحموا حدود الدولة. كمان التعليم والثقافة، عندك ان البطالمة بنوا جامعة الاسكندرية، والجامعة دي ازدهر فيها كل العلوم زي الرياضة والطب والادب والتاريخ والجغرافيا والفلك. يبقى تاني ان البطالمة بنوا جامعة اسكندرية، والجامعة دي كانت مزدهرة في كل العلوم زي الطب والجغرافيا والتاريخ وكمان الفلك، وتخرج منها اشهر العلماء زي اقليدس في الهندسة، منتون في التاريخ، وارشميدس. يبقى مين أشهر العلماء؟ إقليدس وأرشميدس. تمام. كمان أسسوا مكتبة الإسكندرية اللي بتضم عدد كبير جدا من الكتب النادرة. طيب دول اللي عملوه في الثقافة. هنقول تاني، عملوا جامعة وعملوا مكتبة، ما فيهاش حاجة. طيب الثقافة، الزراعة عملوا إيه؟ في الزراعة اهتموا جدا بحفر الترع والقنوات. طيب في الزراعة عملوا إيه؟ حفروا ترع وقنوات عشان يرووا الأراضي. طيب عملوا إيه كمان؟ أدخلوا محاصيل جديدة في مصر زي محصول العنب والزيتون، وكمان عملوا آلات زراعية مش موجودة في مصر، الساقية. يبقى مين اللي دخل الساقية مصر؟ وانتوا طبعا عارفين الساقية. يبقى اللي دخل الساقية في مصر البطالمة، زرعوا عنب وزيتون. تمام. وكمان استوردوا سلالات جديدة من الحيوانات عشان يبقى إنتاجنا كبير الحيواني. يبقى استوردوا سلالات جديدة من الحيوانات، وكمان دخلوا الساقية في الزراعة وزرعوا عنب وزيتون. نيجي للصناعة، إن البطالمة اهتموا جدا بالزراعة. عملوا إيه بقى في الصناعة؟ يبقى بعد الزراعة هناخد إيه؟ البطالمة اهتموا جدا بالصناعة، والصناعة ازدهرت جدا في عهدهم، وعملوا صناعات ما كانوش المصريين عارفينها زي صناعة الزيتون، الزيوت اللي هو زيت الزيتون يعني، وايه كمان؟ والمنسوجات والزجاج والعطور. يبقى هنقول تاني ان الصناعة ازدهرت جدا في عهدهم، صنعوا زيوت ومنسوجات وزجاج وعطور. طب التجارة، عملوا اهم حاجة فادتنا في التجارة، منارة الاسكندرية. المنارة دي عبارة عن برج بيطلع نور بالليل عشان يرشد السفن للميناء. يبقى انشاء منارة الاسكندرية ليه؟ لارشاد السفن ليلا. كمان فرضوا رسوم على التجارة الخارجية. يعني ايه رسوم؟ يعني الناس كانوا بيدفعوا جمارك، يعني كده زي الضرائب.
تاني. يبقى في التجارة عملوا المنارة. ليه عملوها يا ميس؟ عشان ترشد السفن بالليل بس كده؟ لا، فرضوا رسوم على التجارة الخارجية. طب يا ميس دولة البطالمة هتفضل موجودة ولا تقع؟ طبعا تسقط، لان اول ما الدولة بتبتدي بتكون قوية بعد كده بتضعف. يجي في الامتحان يقولك بما تفسر سقوط دولة البطالمة. 1. ضعف الملوك بعد بطليموس الثالث، ثورات المصريين ضد البطالمة، تدخل روما في شؤون مصر خاصة في عهد الملكة كليوباترا السبعة. يبقى هنقول ثورات المصريين ضد البطالمة، ضعف الملوك بعد بطليموس الثالث، تدخل روما في شؤون مصر في عهد كليوباترا السبعة، وهزيمة كليوباترا في معركة أكتيوم البحرية. تمام. يبقى تاني، ثورات المصريين ضد البطالمة، ضعف الملوك بعد بطليموس الثالث، تدخل روما في شؤون مصر، وهزيمة كليوباترا في معركة أكتيوم. ممكن نكتفي بسببين، نقول ضعف الملوك وتدخل روما في شؤون مصر وثورات المصريين ضد البطالمة. تمام. طبعا مصر بقت ولاية رومانية بعد معركة أكتيوم البحرية. طب يا ميس في آثار للبطالمة في مصر؟ طبعا في معبد موجود في إدفو. طب يا ميس في آثار للبطالمة في مصر؟ طبعا في آثار كتيرة جدا. أولا معبد إدفو، ودول اللي بنوه البطالمة، وطبعا المنارة زمان ودي شكلها، ودي أهم الآثار البطالمة في مصر. يبقى معبد إدفو ومنارة الإسكندرية، ده شكل المنارة. تمام. نيجي بقى كده خلصنا البطالمة، نراجع عليهم ونختبر معلوماتنا ونشوف مين الشاطر اللي هيقول. طيب مين اللي خلص مصر من الفرس؟ بطليموس ولا الاسكندر؟ برافو، الاسكندر الأكبر. طيب لو جالك في الامتحان وقالك بما تفسر للاسكندر قرر ضم مصر لإمبراطوريته عشان يضمن مصدر غذاء لجيشه. طيب المدينة اللي بناها الاسكندر؟ برافو، اسكندرية. طب لو جه قالك ما النتائج المترتبة على سقوط دولة البطالمة؟ أصبحت مصر ولاية رومانية. طب ليه سقطت دولة البطالمة؟ ضعف الملوك بعد بطليموس الثالث وثورات المصريين ضد البطالمة. مين آخر ملوك البطالمة؟ بطليموس؟ لا طبعا، احنا قلنا إنها الملكة كليوباترا السبعة. نشوف مصر في عهد الرومان. الرومان اللي هم روما دلوقتي أو إيطاليا، هم حرموا المصريين من المشاركة في الحكم، وكمان حرموهم من خير بلادهم. كانت مصر تحت الإشراف المباشر للإمبراطور إكتافيوس. كمان أهم أعمال الرومان في مصر هناخدها الأول بالترتيب. نشوف الأنشطة الأول الاقتصادية زي الزراعة. طبعا روما كانت بتستغل مصر جدا، واعتبرت مصر مزرعة للقمح. ليه؟ عشان تزود بيه الرومان في روما. يبقى في الزراعة اعتبر الرومان مصر مزرعة للقمح، واهتموا بزيادة زراعته لتزويد روما بيه. خلاص، يبقى مصر كانت مزرعة للقمح للرومان. طب ايه كمان؟ قالك طبعا هم اهتموا بالصناعة. صنعوا صناعة ايه وايه بقى؟ صنعوا ورق، بردي، زيوت أدوية، زجاج. زرعوا ايه؟ ورق، بردي، زيوت أدوية، زجاج. ورق، بردي، زيوت أدوية، زجاج. طب التجارة طبعا كانت أهم مينا هي مينا اسكندرية، شرق البحر المتوسط. تمام. في الثقافة هم احتلت مدينة الاسكندرية تاني أهم مدينة في الثقافة على مستوى العالم القديم بعد روما. مش بس كده، كمان هم بنوا في اسكندرية مسارح زي المسرح الروماني عشان يعملوا فيه احتفالات، وعملوا كمان معابد زي معبد الراس السوداء، وده موجود في مدينة اسكندرية إلى الآن. يبقى في الثقافة هي تاني مدينة في الثقافة بعد روما. كمان فيها منشآت ثقافية زي المسرح الروماني في اسكندرية ومعبد الراس السوداء في اسكندرية. تمام. نيجي بقى لحاجة عملها الرومان خلى المصريين يكرهوهم جدا ويتمنوا اليوم اللي هم يمشوا فيه من مصر: الاضطهاد الديني للمسيحيين على يد الرومان. هنقول إن في منتصف القرن الأول الميلادي بدأ القديس مرقس يبشر بالمسيحية في مصر، وطبعا كان وقتها سيدنا عيسى اتولد،
وبدأ يكون في دين جديد اسمه المسيحية، وده دين يدعو لعبادة الله الواحد الأحد وترك عبادة الأصنام. لما القديس مرقس جه مصر منتصف القرن الأول الميلادي، المصريين رحبوا جدا بفكرة إن هم يعتنقوا الدين المسيحي، لأن هو دين بيدعو لعبادة الله والعدل والرحمة والتسامح والمحبة، فدخلوا فيه في أعداد كبيرة جدا. لما الرومان عرفوا إن بقى فيه مسيحيين في مصر مش بيعبدوا الأصنام زيهم، اضطهدوهم جدا. يعني ايه اضطهدوهم؟ يعني عذبوهم. وللأسف الشديد إن المصريين شافوا ألوان تعذيب شديدة جدا على يد الرومان بسبب اعتناقهم الدين المسيحي. هيفضل الأمر مستمر هكذا ويزداد سوءا إلى أن يأتي الإمبراطور دقلديانوس عام 248، والإمبراطور ده كان أكبر المضطهدين للدين المسيحي، فهو عذب المسيحيين كتير جدا وقتلهم بأعداد كبيرة. عشان كده احنا بنسمي عصره عصر الشهداء. يبقى ليه عصر الإمبراطور دقلديانوس عصر الشهداء؟ لأن هو أعدم المسيحيين وحرق الكتب المقدسة وهدم المساجد وهدم الكنائس. يبقى تاني ليه بنعتبر عصر الإمبراطور دقلديانوس عصر الشهداء؟ أعدم المسيحيين، هدم الكنائس، وحرق الكتب المقدسة. وكمان هيفضل الأمر كده إلى أن يأتي القائد المسلم عمرو بن العاص 641 ميلاديا ويخلص مصر من ظلم الرومان، وكمان يأمن مسيحيين مصر على أرواحهم وأموالهم ودور عبادتهم، وبتبقى مصر ولاية إسلامية فيها حرية اعتقاد. اللي عايز يبقى مسيحي يبقى مسيحي وعايش في أمان، واللي حابب يدخل الدين الإسلامي يعتنق الإسلام. يبقى هنقول بقى الجزء اللي احنا قلناه بالتفصيل، ان زاد الاضطهاد الروماني للمصريين بعد دخولهم في المسيحية، ودخلت المسيحية على يد القديس مرقس منتصف القرن الميلادي. وصل الاضطهاد لأقصى درجاته في عهد الإمبراطور دقلديانوس. ليه؟ لأن هو قتل المسيحيين، حرق الكتب، ودمر الكنائس، وسمينا عهده بعهد ايه؟ الشهداء. مين اللي هيخلص المصريين من الظلم ده؟ هو القائد عمرو بن العاص، ومصر هتبقى ولاية إسلامية. طيب في حاجة ظهرت في الفترة دي موجودة لحد دلوقتي بسبب الاضطهاد الديني اللي عملوه الرومان في المسيحيين، ان المسيحيين من كتر الظلم كانوا بيهربوا في الصحراء يتأملوا الكون ويعبدوا ربنا في أمان. تمام؟ وبكده ظهرت فكرة الرهبنة. الراهب ده بيوهب حياته لربنا وبيعبد ربنا في الصحراء. وكمان بنوا الأديرة، والأديرة دي موجودة لحد دلوقتي زي دير وادي النطرون في البحيرة. يبقى نشأة الرهبنة في عهد الرومان، وهي العبادة والتأمل والزهد والتقشف. تمام؟ وادي هي عندك صورة دير مشهور، دير وادي النطرون. تمام؟ وكمان في دير تاني اسمه دير الأنبا أنطونيوس في البحر الأحمر. تمام؟ مين اللي هيخلص المصريين من ظلم الرومان؟ هو القائد عمرو بن العاص، وهتبقى مصر ولاية إسلامية. تمام؟ لو ليه سقطت الدولة الرومانية في مصر أو الحكم الروماني؟ عشان ضعف الرومان، وكمان عشان الاضطهاد الديني. أوكي؟ طيب نيجي بقى، يا ترى يا ميس في آثار للرومان في مصر؟ طبعا في آثار مهمة جدا في اسكندرية. أغلبية آثار الرومان في اسكندرية، زي الصورة اللي قدامك المسرح الروماني، وده مسرح موجود لحد دلوقتي في اسكندرية بنعمل فيه كل الاحتفالات. وكمان ده معبد الراس السوداء، وده برضو موجود في اسكندرية. أما الأثر اللي قدامنا ده هو حصن بابليون، وده حصن موجود في القاهرة. يبقى تاني آثار الرومان: المسرح الروماني بالاسكندرية، معبد الراس السوداء باسكندرية، وحصن بابليون في القاهرة. بكده حبايبي سنة 5 احنا خلصنا درس مصر في عصري البطالمة والرومان. الدرس سهل جدا مفهوش اي لخبطة، لو ركزت فيه وذاكرت كويس هتفهمه. كانت معاكم ميس إيمان محمد.